और ये दम बिल्कुल आज़मूदा है और इसको आप भी एक बार ज़रूर आज़मा लें। इंशाअल्लाह तमाम घरेलू परेशानियाँ, मुसीबतें, जो भी बीमारियाँ हैं, जो भी आपके घर में आपके साथ जादुई असर है, वो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। जादू से हिफ़ाज़त और जिन्नात से हिफ़ाज़त के लिए ये दम पढ़ा जाएगा। इस दम को आपने मुकम्मल सुनना है और बीच में इसको आपने बिल्कुल नहीं छोड़ना, वरना असर नहीं होगा। सुनने के बाद आखिर में आपने एक अमल करना है कि आपने आमीन कहना है और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये 3 बार पढ़कर, इस दम सुनने के बाद ये 3 बार पढ़कर आपने ख़ुद पर फूँक देना है और अपने घर के कोनों पर भी फूँक देना है। अगर आपके पास पानी मौजूद हो तो पानी में फूँक कर आपने उस मरीज़ को भी पिला देना है जिस पर जिन्नात का असर हो रहा हो। ये दम अभी इंशाल्लाह शुरू करते हैं हम इस वीडियो में, और इस वीडियो को आपने मुकम्मल सुन लेना है, ताकि अगर आप साथ पढ़ सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आपने मुकम्मल सुन लेना है लाज़मी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرى بصرا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا معشر الجن والإنس أن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون يا فتاح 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك دائما أبدا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق قل هو الله أحد قل يا أيها الكافرون قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن قل أوحي إلي
أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به فلن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا عالم يا عالم يا عالم يا عالم يا قادر يا قادر يا قادر يا قادر يا قادر يا حفيظ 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 يا دافع البلاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت ربك على العرش العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا قادر القوي يا قادر القوي يا قادر القوي يا قادر القوي يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن والإنس قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا الله حافظنا الله ناصرنا الله حافظنا الله ناصرنا الله حافظنا الله ناصرنا يا حفيظ يا حفيظ يا كريم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم